السلام عليكم خوتي، كنتمنى لكم تكونوا خير وبخير. جبتكم هاد الدار اخوتي في العوامه، فيها 50 في الارض وفوقيها 64 متر، ثلاثة فرشادات بنيه بالرخصة والضوء الماء ديالها. تبعوا معايا الفيديو. الفرشاده الاولانيه، الفرشاده الثانيه، ها هي فين هي الفرشاده الاولانيه، ها الدار فين هي. يمكن لك تعمل كراج، تقدر تعمل كراج هنايا، حيت هنا كاينه الزنقة كتفتح هنايا. هاي فين هي الزنقه، الزنقة هي فين هي، تعاود من هنايا كتفتح هنايا، تفتح باب الكراج ومعدل على حساب الكراج. هنايا كراج دخل طوموبيله كبيرة صغيره. تبعوا معايا الفيديو. هاد الزنقة الاولانية بديت فين هو الزنقة الاولى. الفرشاده الثانية هي فين هي، الدار مربعه مربعه صندوق. الفرشاده الثالثة هي فين هي، هاي الفرشاده الثالثه، يعني عندها جوج طبقات وال retrait عندها تنفوقين النص، ال retrait خصو عيد الدار. تبعوا معايا الفيديو نوريكم الدار كاملة من داخل ونقول لكم الثمن ديالها راه الهمزة. حومه عامرة تبارك الله، بسم الله على بركة الله. ناقصها كريفي والمارمو صافي. هادي اخوتي حاليا دابا صاله، قلت لكم تقدروا تفتحوا الكراج، ها هو عامل بلاصة ديال الكراج ديال الطوموبيل، حيت كاينه عندها ثلاثة فرشادات وعندها الزنقة تبارك الله مجاله في وسط الباب ديال الكراج. تقدر تدخل طوموبيل صغيرة كبيرة كونغو اي طوموبيل داخله الدار ديالك شد عليه. بزاف ديال الناس كيستفسروني على الكراج، عاد باسكم الدار بالكراج والثمن الهمزة. تبعوا معايا الفيديو. كاينه بيت النعاس هنا، ها هو فين واحد بيت، ها هو فين كبيبر مزلج، الباب ديالو جديدة، جوج السراجه مشمشه قايله فين اخوتي. عندنا كوزينه فين تبارك الله ما شاء الله كبيرة، عندها السرجم ديالها مزلجه السقوف عالية، زلج في اللورنيه ديالها، مسائل ديالها كلشي. عندنا الطواليت هادو السفلي دابا حاليا فيه الصاله وبيت وكوزينه ودو الثاني. الا بغيتي تكريها ولا تكون فيها دابا، بغيتي تعمل طوموبيل تخلي بيت وكوزينه ودوتشا اولا تكريهم وتخلي كراج طوموبيل، مرحبا. تبعوا معايا الفيديو نوريكم الدار من داخل اخوتي. كانت على الله يبارك، بسم الله. بسم الله على بركة الله، بسم الله. قلنا الدار هاي فين يا خوتي، نبدا لكم هنا من الصالة. ها واحد الصالة هاي فين هي الصالة، فيها جوج السراجم، تا هما فين هما جوج السراجم، الكبس ديالها plafond ديالها كلشي ديالها فين هو. ها هي هنايا الحمام سخون وبارد مزلج، ها فين هو السقف ديال السقف مزلج. عندنا هنا كوزينه تبارك الله هي فين هي كبيرة تبارك الله، السده ديالها السخون ديالها بلاكار ديالها ماريوس ديالها مساء ديالها فين هو كبيرة، بلاصة ديال لافادورات installation داكشي عندهم مسوله، بلاصة د الفران لافادورا اي حاجة عنده هنا. سا بلاكار السقف مزلج معدل. السده فين تنزل الرباش ديالها، كاين شي طناجر كاين شي حاجة هنايا. عندنا بيوت هنا، جوج بيوت، كاينه بيت النعاس، ها هو فين هو بيت النعاس، ها هو بيت النعاس فين هو مسقف عاود بالقبص ديالو الصبوغ مشمش، ها الشمس في وسط الدار، ها النهار كامل مشمش النهار كامل. عندنا هنايا بلاصة ديال ماريو، فين هو ماريو، بغيتي تزول الماريو عملو فك السمايه فك الساعة عدلو في الحيط عدلو، بغيتي خليه هيدا، ها فين هو السده ديالو، بغيتي العلاقة الحويجات ديالك بغيتي تعلقهم، بغيتي تعمل ماريو عملو العواوي. البيت الاولاني هذا البيت الثاني، دابا البيت الثاني عملو وان ضيف جوج سراجم، ها هو فين جوج سراجم. والصاريه بزاف ديال الناس كيزول الصواريه اخوتي، الصاريه هادي راه مزيانه بزاف، هاد الصاريه هادي ما خصوش منين يزولها، ما ربما يزيد يبني الثاني الثالث، هي الصواري. اما الا مشى كاين اخر كيزول الصاريه باش زعما كيقول لك انا عدل الجلسة، لا داكشي غلط. البلاصة كان عدل فيها عدل فيها ماريو ولا عدل فيها اللي بغيتي تما، هايزا حويجات ماشي كوانه تما ولا شي لعيبة تما. هذا حسبوا بيت النعاس او حسبوا بيت الضياف. البيت الاولاني الثاني الصاله الدوتشا الكوزينة كيشعلوا الله يبارك. تبعوا معايا فيديو نطلعوا للسطح. السطح مبني فيه ال retrait، ال retrait خصو يتسقف، ها هو فين هو، يعني الحيوط مبنيين، ها هو فين هو. الدار فيها 64 المتر في السطح ديالها، حيت عندها ثلاثة فرشات. وهذا الحيوط جالسين، هذا ال retrait هذا النص في السكنة فين هما جالسين، يعني تسقف على الصباح، تسقف هنايا، تسقف على الصباح هنايا. الثمن ديال اخوتي ثمن دبع دم معقول، مولاها كطلب فيها 70، بالحق ثمن دبع 65. اللي عنده 65 يعيط، واللي ما عندوش بلا ما يبرزط عباد الله. والسلام عليكم.